منتسب عراقي يصور الجن. نشوف الفيديو ونرجع لكم. قوم، لا تشيل عصا ولا ما ادري شنو، نقدر اشوتك وانا على دينك. شدك هنا ولك؟ قوم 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 قوم، يلا يلا. وابن الكاظم، وابن الكاظم، اقل طقه الي بينهم العباس هاي الا طشرها براسك هاي. مثل ما شفتوا، مبين على هذا المنتسب ضايج وروحه طالعه بسبب هذا الطنطل. وهسه يجي واحد يقول لي هذا صاحبه متغطي ودا يصور بيه. لا تستعجل، نشوف تكملة الفيديو. لا تحرك رجليكم بسرعة. وش شنو هاي والله؟ شو وش خرب يومك، بدي رجلي ودي كضابات. يلا قوم قدامي، قوم، اعطيني العصاية، اعطيني هاي. صار تحكي؟ ها؟ مثل ما شفتوا بعينكم، لا هو حيوان ولا هو بشر. من فوق يشبه البشر بشي قليل، ومن جوا رجليه رجلين الماعز او حيوان والعياذ بالله، وحتى حركاته غريبة. ومع العلم، وخلي هاي المعلومة ببالكم، الجن او الطنطل او الشيطان، كل هذولا ما حد بيهم يقدر يتشكل بهيئة البشر الكاملة. صح احتمال يقدر يقلد لك اصوات من عائلتك، بس ما يقدر يتشكل بهيئة بشر كامل. لازم اكو نقص، لو رجليه لو ايديه لو راسه. والنقص هنا اقصد بيه انه لو راسه راس حيوان، لو رجليه رجلين حيوان، او ايدينه، وهالشي من عند الله. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تحرمونا من تعليقاتكم ولايكاتكم وشيراتكم، مع العلم اقرا كل التعليقات.